يعيش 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 يعيش، سمونا بنغلاديش. واني كاريت هذا خويا مصيفط ليا معطيات وجه الكلب، الله ينمك. شو الدراري هذا بصيفط ليا اليامات، ناري ناري هرب ليكم، ناري هرب ليكم الدراري، ناري انا قديم الزمان جمانا عجيلا. هادي الدراري في ال centre في المعمورة قبل ما يجي القجع، في ال centre في المعمورة هادي قبل ما تبقاوش تصيفطوا ميساجات ينعل طب بنادم. يلا ما تبقاوش تصيفطوا ميساجات في انستغرام ينعل طب بنادم. سير البدراوي الزم حدودك، خلينا نهضروا اصاحبي. قلت لكم هذا الدراري في المعمورة قبل ما يجي القجع، فاش كنت كنلعب في les FAR، والله ما نكذب عليكم. هذه في ال terrain ديال الفرقة اللي نتعلق فيها من الرحيمي. هذا الماتش كنت ماركيت فيه 3، وهنا في 2000 يمكن 2013 كان ابو تريكه عنده مشاكل مع الاخوان في مصر، وبغاو يشدوه وهرب لهم القطار، ودعمته ماركيت 3 على قبل. وقلت للدراري ديال رشاد ال syndicat شاهد، قلت لي غنماركي هاتريك على ود ابو تريكه وما كاين لا كاميرات هبيل انا، وماركيت 3 وصورته هنا راه محتفل. حنت انا كنجري دابا، انا ماركيت في ديك الشبكة اللي من لهيه، ومع ماركيت من corner بالراس، مع انا كنجري جيت وكان بقى خاوي حيت كلشي كان حدا corner، والجول هنا راه يلاه كان جاي حدايا، انا ماركيت ودرت لي ما علاش انا بالضبط احبك ابو تريكه، فهمتي؟ اقسم بالله. هذا الدراري كنت غادي l'entraînement هنا، هذا عصير ديال فالنسيا في ديك الوقت. هنا الدراري اللي كيقولوا عليا حول، هادو الدراري اللي كيقولوا لي عليا حول، شوفوا هاد الحوليه جابتها الوقت، وما كنبغيش نبين عينيا حيت انا قاري كتاب صيني فيه بان راه la DST وال FBI والمخابرات والفرقة الوطنية كيقراوك من عينك. اذا انا لا غلطت ولا شي حاجة ولا شي مشكل طرا ولا شي حاجة، ما خاصهمش يقراو ليا عينيا، يسمعوا ليا، هذا شي حكمه ماشي. انا ما حولش. اذا عامين وانتم كتسبوا في هضره خاوية. نزيدك، شوف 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 لمك، شوف لمك تموت عليه اليسا، تحماق عليه هيفا وهبي. شو لمك كل لبناني، وهنا راه كنتريني مع 6 الصباح ورا terrain الدفاع، وبزز باش كندخل كنقز من الحيط في 2013. ترى يهرب ليكم انا كي كنت صح، ترى يهرب ليكم كي كنت انا راه حماقه. انا ضربت في السقف سبابي دريه، انا هي ضربتني في السقف جنة، صيفطهم بزاف الرعواني. إذا كنت من المتابعين اشترك الآن في القناة، اشترك الآن في القناة ديالي ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل.